حي على الفلاح. اللهم رب هذه الكعبة إنك قلت وقولك الحق وادعوني أستجب لكم، فقد دعوتك بلسان كذوب وقلب محجوب ووجه أغلقته الذنوب. يسر لإمامنا وشيخنا الحبيب محمد رزق بن حسين سياب كل عسير، يسر له كل عسير، يسر له كل عسير، وتيسر العسير عليك سهل يسير، وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا مبينا، وارزقه رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا في برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا قوي يا متين، يا الله يا عزيز يا جبار، انصر أخينا بهجي منرمان نصرا عزيزا، وافتح له فتحا مبينا، وارزقه رزقا واسعا حلالا طيبا، واحفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه. اللهم يسر له كل عسير، وتيسر العسير عليك سهلا يسير، وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا مبينا، وارزقه رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا في برحمتك يا ارحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمك المزيدة. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعلى دين سلطانك. يا الله يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام، رب هذه الكعبة انصر شيخنا وإمامنا الحبيب محمد رزق بن حسين شهاب وأهله ومن يتبعه نصرا عزيزا، وافتح لهم فتحا مبينا، وارزقهم رزقا واسعا حلالا طيبا، واحفظهم يا الله من بين أيديهم ومن خلفهم وعن يمينهم ومن شمالهم. اللهم أهلك من عداهم يا الله يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين.